بسم الله الرحمن الرحیم. खाना खाने से पहले की दुआ। बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। बिस्मिल्लाहि व अला बरकतिल्लाह। बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.